ما قلت لك اني مشهوره؟ شوف اني شلون طاقة طقه العقرقه، شوف الناس شلون تحبني، شوف ها قاعدين اصيح، انت صيح money money. ها يا مقموع يا الهنيدي، بس هو حباب والله، ورده مال الله، والنبي احسن من دولة. انا اشتغلت ويا الامريكان، واشتغلت ويا المكسيكيين، واشتغلت ويا ال black، واشتغلت ويا ال white، واشتغلت ويا كومة من العالم، والنبي ايش قد بخيل هو، ايش قد بخيل، بس والقران فد حباب كلش انساني. انا احب اشتغل ويا انسان انساني، يعني احب اشتغل ويا واحد عنده انسانيه. بس قلت له اريد اسافر، اروح لاهلي، اريد اشوف اهلي. قال ايش وقت تردين تروحين؟ قلت له اريد عطله منك شهر. عبالك بالعراق، عبالي بالعراق انا اريد شهر. وينك وينك روحك؟ تقلصتي كنا بالقول لقيتي شغل. What do you say? What do you say? بالعراق شنو يمه؟ بلهجتنا شنو يمه؟ ايش قد تردين حبيبتي؟ شهر؟ لا والله مثل العام من قلت لهم اسبوعين وراح الشهرين. قال لي ما بك شهر، شنو شهر؟ لا والله نادي الطائش، يعني تدري بك مشهورة، ثقلستي كني بابا احنا هنا بامريكا. قال no never ever. قلت له فلك فلكك ان شاء الله. يمه عليه شعر فلك فلكهم الهنود. شباب هذا ال owner مالتي عنده شعر والقران تقول باروكه، والنبي انا شكيت باروكه، عبالي باروكه ثلاث طوابق. يمه الهنود مخيفين بالشعر، شبابهم وبناتهم. كانت ويا زميلتي بالكلية بال college من كنت ادرس بال 2019، كانت بنيه قاعدة يمي هنديه، كانت وحده قاعدة يمي اسمها هنديه واسمها انديانا، هي هنديه واسمها انديانا. يمه قصيبتها كانت قصيبه تضرب بالقاع، تطبقها على مود توصلها على ظهرها. زين ما قبل، قال يا بابا لا والله شو كنت زينة نادين الطائي، روحي بابا روحي، وينك روحي تريد شهر فرحانة. ها قلت له بقلبها اذا شهر رجعت لك اصلا، يعني اذا اروح انا بشهر لا والله 3 اشهر اذا اجيك. خرب كل مخططاتي، خرب كل مخططاتي الهنيه دي والله العظيم، خرب مخططاتي. ايش قد مخططه امور، مسوين group هناك وملتمين باحد الدول العربية على اساس، خرب كل شيء ما قبل. قال ابد تروحين تبطلين هاي انهي مالتك الشغل انهي. ما قنعنا ردنا كذبنا، خوش كذبت، ما ظلت كذبه ما اخترعتها علي، يوميا كذبت له كذبه. زين كان انا وافق، بس انه هاي اشوف غيرك انت بعد اذا ترجعين لا تجين، يعني ينتهي. ما اقدر انا، ما اقدر اطب بلا شغل، لازم اشتغل هنا، عندي قروض للبنك مال الدراسة مالتي لازم اسددها، كلش هواي عندي يطلبون من البنك، فلازم اشتغل حتى اسددهن. بطلني انا وين القى لي شغل قريب على بيتي؟ امريكا اهم شغله بالشغل قريب على بيتك، خص مشيغن لانه ثلج وقرف، فاي شيء تسوينه في سبيل شغلك قريب على بيتك. وانا هذا الشغل كلش مو بس قريب على بيتي، قريب على بيتي وقريب على مدرسه علاوي، يعني اوصل علوش واطلع، يعني اوصل علوش واطلع للشغل مالتي مسافة 3 دقائق. فكرت يمنى فكرت يسرى، قلت هساني رايحة على مو شهر واحد ها اخسر شغلي، هذا باب رزقي صراحة، يعني هذا باب رزقي هنا، باب رزقي الدائم، باب رزقي الدائم هنا مطلوب من عندي، يعني انا لازم اشتغل. تمام؟ فكرت بيها، نوسه عرضت لي، ها، وامي عرضت لي، وعلي عرض لي ابني، كل العالم، وال owner عرض لي، كلها عرضت لي. كل ساعة طالع لي واحد يقول لي ما ادري شو يقول لي، ها؟ جبنا اللابتوب انا وعلاوي، ها؟ قعد قلت له ماما بحوش، يلا بحوش يعني search. بحوش بالعربي بالانجليزي search، سوي search مامي. قال شنو؟ قلت له بحوش. قال شنو يعني بحوش؟ قلت له سوي search، افتهمها. من قلت له search افتهمها. بحوش. ما يعرفها؟ ها، هي بحوش، هي ال search بحوش. جا شنو هي؟ انتم مثقفينها مسمينها ال search. ها، هي بحوش. وصلت، yes، هذا ال exit مالتنا. وصلت لكم ولا حسيت، والله العظيم ولا حسيت. يا بسرعة وصلت. لا المفروض يا شفنا البوليس. يا وصلت ولكم ولا حسيت بالدرب. المهم قلت له بحوش هم. قال شنو بحوش؟ قلت له سوي search. قال شنو؟ قلت له شوف لنا المنتجعات. قمت حاكيه صديقتي ديترويت، هي دوم تسافر هي وزوجها واطفال.